السلام عليكم، مساء الخير، صحة عيدكم، ان شاء الله راكم لاباس. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نتحدث على واحد المغالطات تصرى بزاف في الحديث عن اكل السكريات، يعني وين الناس وصلت الى انها تاكل السكريات بالتخبيه، ولا ناس ولا عندها عقد نفسيه، ولا الناس ولات تعاير كي تشوف واحد ياكل السكر. مش اي واحد يقدر يعطي نصائح عن الاكل الصحي، لازم نسقسيو اهل الاختصاص. لهذا في هذا الفيديو ان شاء الله راح نعطيكم واحد النصائح باش تفهموا كيفاش ناكلوا هاد السكريات. راح نهضروا على واحد النقطة جد مهمة اللي بزاف يغفلوا عليها، واللي هي le métabolisme de base، le métabolisme de base. لهذا ندعو من كل واحد يشوف هذا الفيديو en direct ولا مسجل انه يبارطاجيه عند كل الناس باش نفهموا ونديروا التوعية الصحية الصحيحة لتفادي، justement، لتفادي المضاعفات الصحية والمضاعفات النفسيه، surtout المضاعفات النفسيه. Donc j'attends que vous partagez ان شاء الله ويلتحقوا ونهضروا ان شاء الله يعني en quelques minutes، hein، d'accord. استغفر الله. نعم، لو كان نبدا نتحدث كما قلت لكم على le métabolisme de base، لازم تعرفوا بلي جسم الانسان، رجل ولا امراة، طفل صغير ولا رجل كبير ولا شيخ، عنده حاجة نسميوها le métabolisme de base، بالعربية نسميوها ال métabolisme القاعدي. معناتها بطريقة مبسطة هي طاقة اللي يحرقها جسم الانسان حتى ولو كان يبقى ما يتحركش. معناتها انا لو كان نبقى 24 ساعة وانا قاعد في الكرسي، ولا 24 ساعة ولا وانا راقد، جسم الانسان يحتاج طاقة يستهلكها. Donc تختلف على كل حال من انسان الى اخر. هذه الطاقة هي اللي تسمح للقلب يخدم، les muscles involontaires يخدموا، المخ يخدم، الجهاز التنفسي. Donc جسم الانسان يحتاج طاقة يستهلكها حتى وما يدير اي حركه، راني قلت لكم حتى ويكون محبس. هذا le métabolisme de base هذا جد جد مهم، تبعوا معايا برك حتى الاخير راح تفهموا علاش راني نهضر على le métabolisme de base. هذا الحرق القاعدي، هذا الحرق القاعدي قلنا يختلف على حساب le sexe، يعني الجنس، الرجل ولا الامراة، على حساب العمر، واحد صغير ولا واحد كبير ماشي كيف كيف، على حساب الجسم تاعو، الكتلة الحجميه، الطول، الوزن، d'accord. كل ما الانسان يكبر في العمر هذا الحرق القاعدي ينقص، والاطفال الصغار الحرق تاعهم يعني double على الناس اللي كبار، نعم، لانه عندهم la croissance. Donc حنا هذا الحرق القاعدي لازم نعرفوه، لازم نفهموه ونعرفوا بالليك الجسم يحرق، ولا كان زدنا عليه la marche، ولا كان زدنا عليه le sport، يعني الحرق القاعدي رايح يزيد. Donc نعطيو la moyenne، نعطيو la moyenne. انسان يعني يوزن 80 كيلوغرام، راجل يوزن 80 كيلوغرام في عمره 30 ولا 35 سنه، الحرق القاعدي تاعو راح يكون بين 1600 حتى 1800 كيلو كالوري. نعم، وهذه المقروطه اللي راني مصور لكم هنا، صورتها عندي في الدار، هذه المقروطه راهي توزن 49 غرام، نقولوا سيدي توزن واحد 50 غرام، d'accord، نقولوا فيها على الاغلب سكريه، اي نقولوا 50 غرام سكر، كيما وحده سنيكرز ولا 50 غرام سكر، يعني فيها بعد ليدام تانيك، بصح نقولوا 50 غرام سكر. الا كان درنا 50 في 4 معناتها 200 كيلو كالوري. اذا كي تاكل هذه المقروطه معناتها راك استهلكت 200 كيلو كالوري. وحنا الجسم تاعك de base، يعني كيما قلنا رجل يعني عنده واحد 1800 كيلو كالوري ولا 1600، 200 كيلو كالوري، 200 كيلو كالوري من 1800 كيلو كالوري، يعني نسبة صغيرة. هذه كي ما يتحركش. معناتها المشكل انه ماشي هذه المقروطه اللي حرام تاكلها، راه من الناس اللي على بالك صارت لهم مشاكل نفسيه، الناس راهم ولاو يدبزوا في الدار. انا قالت لي واحد الطفلة راني خايفة الانتحار، انا كل ما قالت لي كل ما نهز حبه كاطو الناس تشوف فيا وتتهضر معايا. بصح علاش؟ لانه الناس تقدم نصائح مغلوطه. يقدموا الناس النصائح يقدموهم اطباء مختصين، nutritionniste قرات على هذا الشيء، d'accord، ماشي اي واحد يقدم نصائح. وحده تفتح la page وتقدم نصيحة هكذا برك، تكتب lifestyle وتمد نصائح. انت الا كان مدرب رياضي تقدر تقدم نصائح، معليش. الا كان درت une formation en nutrition لازم نعرفوا واش من la formation nutrition، est-ce que la formation تاع سمانه ولا une formation diplômante. الناس راهي تقرا la nutrition 5 سنين في الجامعه. مش اي واحد يدير une page يهضر على التغذيه، لازم يكون طبيب ولا مختص ولا مختصة في التغذية اللي دار هذه الدراسات العليا، d'accord؟ Parce que هاد المقروطه اللي راكم بالك تشوفوا le sujet يعني bête ولا يعني تافه، والله ما راهو تافه. شوفوا يعني باش تعرف، كاين طفله قالت لي: انا كل ما نحب نهز حبه كاطو ولا لازم نتخبى وناكلها. شوف يعني الضغط النفسي وين صرا، شوف الضغط النفسي وين صرا. ولاو الدراري الصغار يعني يبكيو، والام ولا الاب يعني ولا ما فهمش، ولا كي يشوف بنو كلا حبه مقروط خلاص، la fin de la vie. ياكل حبه مقروط كل يوم، نعم، ياكل حبه مقروط كل يوم حتى ما يبوجيش خلاص، لا حتى ما يبوجيش، ما يديرش sport، ياكل حبه مقروط، d'accord؟ وهذه توزن 50 غرام، كاين توزن 30 غرام، كاين توزن 35 غرام، كاين توزن اكثر. بصح باش نتفاهموا، مش تاكل 10 حبات مقروط هنا، باش نتفاهموا، مش تاكل ما باش انا 10 حبات كروكي ولا. رانا نهضر على هذه الحبه. هذه الحبة كي ياكلها بصحته، انت اللي تمدها له، انت كاب ولا كل يوم تمدها له، normal. السمانه تاع العيد كل يوم ناكلوا الكاطو، كل يوم تاكل حبه، d'accord؟ ماذا بيا لو كان نقصوا الاستهلاك الاخر، mais هذه هي الثقافة تاعنا، on doit s'adapter الثقافة الجزائريه. الثقافة الجزائرية اننا نديروا الكاطو في العيد. انا بعيت ما نقول للمدام ما ديرش، بصح دارت، خاطر انا كيفاش ما نديرش؟ دارت trois modèles، ناكل حبه في النهار. C'est très important. هاد 50 غرام ما رايحاش تاثر على الصحة تاعك. هنا راني نهضر عاد كي يعود ال métabolisme de base. دركا كاين اللي يجي يقول لي مثلا كاينه la qualité، تقول لي هذا الكاطو فيه السكريات والدهون المشبعة و les graisses saturées insaturées، ماشي مليحة للصحة تاعنا. Je suis d'accord، بصح يعني تظن يعني هذه الحبة تاع مقروط هي اللي راح تاثر على الصحة مقارنة بكاع les perturbateurs endocriniens اللي رانا عايشين فيهم؟ لازم تعرفوا بلي les toxiques، les produits toxiques اللي راهم دايرين بينا في الدنيا كارثة كارثه. هذا هو حالنا. وعلاش les maladies chroniques قواو؟ علاش les maladies auto-immunes قواو؟ على جال هاد les toxiques، بصح ماشي على جال هاد الحبة تاع المقروط، d'accord؟ Donc من فضلكم، تاكل حبه مقروط، تاكل حبه كروكي، تاكل نص حبه ميلفاي، ما كانش مشكل. نزيد لك، هذاك اللي يقول لي انا ما نديرش السكر في القهوه، دير القهوه، دير السكر في القهوه، دير من فضلك دير، ما تقتلش روحك. حاب دير مغرفه توزن 5 غرامات دير، حاب دير زوج فيهم 5 غرامات دير، 10 غرامات سكر. اشحال 10 غرامات سكر؟ في 4، 40، 40 kilocalories. تظن باللي زوج مغارف تاع السكر تاع 40 kilocalories في القهوة هما رايحين ياثروا على السكر تاعك في la journée؟ ماش المشكل في هذوك الزوج، ديرهم على روحك. بصح الناس راهي تاكل زوج كرواسون، هاو الخطا. الناس تاكلهم بعد زوج ميلفاي، هذا هو الخطا. لازم نفهموا، ما لازمش، on doit pas stigmatiser les choses. نشوفوا واحد في القهوة يدير زوج مغارف: او انت راك دير بزاف، والدنيا وين على بالك كيفاش. المهم هو النظام الغذائي في la journée، النظام الغذائي في la journée. انت بديت ال journée تاعك بكاس حليب ودرت حبه مقروط و démarrيت la journée، بصحتك، ما كانش مشكل. ما ديروش عقد نفسية للناس من فضلكم، ما ديروش عقد نفسية للناس. ولا الانسان في رمضان، في العيد، يروح عند الناس يحشم ياكل حبه gâteau، surtout الا كان عنده مرض السكر ولا، يوليو الناس يشوفوه بطريقه، اوه راكم تعرفوا كيف يهضروا الناس: regardez comment عنده le diabète وياكل حبه مقروط، ce n'est pas normal، ce n'est pas normal. انت ولا انت اللي تهضري وتمد هاد المغالطات، ياكل حبه مقروط وبصحته. سبحان الله، هذه فيها 200 kilocalories. اذا كان هو في النهار يستهلك 2500 kilocalories، ما راحش تاثر. Donc كل نهار عندك حبه كاطو، بصحتك، voilà، بصحتك هذه الحبة تاع المقروط هذه. لازم توصلوا هذه المعلومة خاصة les diabétiques. ونمد لكم نصيحه، راكم كي خوتي، والله راكم كي خوتي كي خواتاتي، راكم كعائلتي الكبيره، والحمد لله اللي ربي عطاني هذا المنبر وديروا فيا الثقه، وان شاء الله نكون هذا عند حسن ظنكم. كي تلقاو واحد diabétique ولا، لازم تعرفوا بلي كيتشهى، الله غالب، ربي خلق فينا هاد الشهوة تاع الاكل، ماهيش حاجة حرام ولا، d'accord؟ و même الشهوات المحرمة ربي اللي خلقها فينا، لازم برك نحاربوها. Mais هاد الشهوة هذه تاع الاكل ربي اللي خلقها فينا. و un diabétique يتشهى، كي يجي لعندك ضيف ولا، normal normal، قول له هاي لك حبه تاع gâteau، croquis. كي تشوفوا كلاها توزن 50 غرام، normal. ما تبقاش تشوف فيه وتبدا تهضر له على المرض ولا، خليه ياكل ويستمتع من فضلك. خليه ياكل ويستمتع من فضلك. وما نبقاوش يعني مع مريض السكري ولا مع مريض تاع la goitre، كل ما تتلاقاه تهضر له على la maladie والاكل تاعك. خليه يعيشوا حياة طبيعيه. ما تبقاوش تحكيو مع الناس اللي عندهم les maladies chroniques غير على maladie chronique. سقسيه، قول له: واش راك؟ لاباس، بخير، الحمد لله، السكر تاعك مليح، الاهل لاباس، الحمد لله، ودخل في المواضيع الاخرى. هذا ما كان لاش نهضروا غير على الاخر. نعم، la graisse saturée pour la santé، راني هضرت على la graisse saturée pour la santé. Y a pas la graisse saturée غير في 50 غرام تاع المقروط. La graisse saturée راهي partout, les produits. رانا عايشين في واحد الزمان خلاص خلاص، on peut pas éviter les produits toxiques. Manger healthy، شكون ياكل healthy دركا؟ شكون بدراهمك وما تاكلش healthy؟ ما كانش، impossible، impossible تاكل، خلاص. هذه هي. ما ديروش المغالطات النفسيه، مرحم والديكم. خليو الناس تستمتع بالعيد وتستمتع بالحبه، الحبة تاعها كي تاكلها خليها. سبحان الله، خلي الانسان ياكل الحبة تاعو. والله العظيم غير الناس راهو لهم عقد نفسيه، عقد نفسيه. الناس ولات تقول لي حابة ننتحر، كل ما نروح ناكل حبه الناس يشوفوا معايا، والدراري يهزوا ياكلوا بالتخبيه. سبحان الله، خلاص، رحموا الناس شويه، رحموا الناس. وان شاء الله انا الزملاء اللي راهم موافقيني واللي راهم des spécialistes ولا les nutritionnistes اللي تبعوني يهضروا على هذه النقطه، d'accord؟ Et l'essentiel تكون une alimentation équilibrée في la journée، وهذا ما كان، d'accord؟ وبصحتكم المقروط والسلام عليكم. S'il vous plaît, vous partagez la vidéo، بارك الله فيكم. وكاين 80% اللي راهم يشوفوا les vidéos, ils sont pas abonnés, donc abonnez-vous la chaîne, s'il vous plaît. 80%، تتخيلوا 80% اللي يشوفوا les vidéos, ils sont pas abonnés. Normalement القناة راهي فيها plus de 1 million, mais تلقاه يشوف la vidéo، يستفاد ويروح. Donc vous abonnez, vous partagez، بارك الله فيكم والسلام عليكم.